بسم الله على بركة الله. الفيزياء والكيمياء، تقويم تشخيصي السنة الثانية باك SVT-PC سيونس مات. نوع الأسئلة متعددة الاختيارات. الاختبار الأول. بداية أوجه سلامي لتلاميذ السنة الثانية علوم رياضية ألف وباء المتميزين. على بركة الله. Question 1, donc un QCM, premier QCM. Donc les cheveux de la jeune fille ont une épaisseur de 0,06 mm. La feuille d'or qui recouvre le temple a une épaisseur de 7 micromètres. Quelle est l'épaisseur le plus grand? Donc الهدف من هذا السؤال هو اختيار القطر الأكبر. القطر الأول 0.06 ملم يعبر عن قطر شعرة. القطر الثاني 7 ميكرومتر يعبر عن قطر ورقة ذهبية مغطى. دونك السؤال هو اختيار بين القطرين الأكبر فيهم. بالنسبة للجواب ديال السؤال الأول، لا يمكن مقارنة 0.06 ملم و 7 ميكرومتر نظرا للوحدة مختلفة. بداية يجب تحويل إلى الوحدة العالمية متر. بما أن 1 ملم يساوي 10 أس ناقص 3 متر، إذن 0.06 ملم تساوي إكس متر. بتطبيق القاعدة الثلاثية يمكن أن نجد أن إكس يساوي 6 في 10 أس ناقص 5 متر. بنفس الطريقة، بما أن 1 ميكرومتر يساوي 10 أس ناقص 6 متر، أي أن 7 ميكرومتر يساوي إيكغيت إم، وبالتالي القيمة إيكغيت بتطبيق القاعدة الثلاثية نجد أن إيكغيت تساوي 7 في 10 أس ناقص 6 متر. إذن قطر الشعرة في النهاية يساوي 6 في 10 أس ناقص 5 متر، بينما القطر الورقة الذهبية يساوي 7 في 10 أس ناقص 6 متر. بمقارنة إكس و إيكغيك نجد أن 10 أس ناقص 5 أكبر من 10 أس ناقص 6. إذن القطر للشعرة 0.06 ملم أكبر من قطر الورقة الذهبية 7 ميكرومتر. الملاحظة، يجب تحويل الأبعاد إلى نفس الوحدة لتسهيل المقارنة بينهم. السؤال الثاني question 2. Pour savoir si une orange contient de l'eau, on utilise du nitrate d'argent, de permanganate de potassium, du sulfate de cuivre anhydride, du cyclohexane. إذن لمعرفة وجود الماء في ليمونة يجب استعمال نترات d'argent أو permanganate de potassium أو sulfate de cuivre أو cyclohexane. إذن ما هو النوع الكيميائي الذي يجب استعماله لإبراز وجود الماء في الليمون على سبيل المثال؟ دونك 4 الاختيارات هي مقترحة في السؤال الثاني. جواب السؤال الثاني. Pour savoir si une orange contient de l'eau, on utilise معرفة وجود الماء في الليمون. الصورة على اليمين تبين التجربة التي تم إنجازها في جذع مشترك علمي لإبراز وجود الماء في الفواكه أو في الخضار. نعلم أن كبريتات النحاس الثاني اللامائي اللون أبيض. عند وضعه في فاكهة تحتوي على الماء يتحول هذا اللون الأبيض إلى اللون الأزرق. هذا مما يدل على وجود الماء في الفاكهة. إذن الجواب ديال السؤال الثاني هو سلفات دو كويفر أنيدريد. دونك الصيغة الكيميائية هي CuSO4. لأجل الإضافة فقط، CuSO4 يتفاعل مع 5 جزيئات الماء ليعطي مركب باللون الأزرق CuSO4 فاصلة 5 في H2O. إذن الاختيار ديال السؤال الثاني هو 3 سلفات دو كويفر أنيدريد.
Question 3. La taille d'une mouche I de 0,0090 mètres. Ce résultat est exprimé avec un chiffre significatif, deux chiffres significatifs, quatre chiffres significatifs et cinq chiffres significatifs. إذن قطر ذبابة يتراوح بين القيمة 0.00090 ملم. هذا الرقم أو هذا القطر هل هو معبر بالأرقام معبرة بواحد ولا جوج ولا ربعة ولا خمسة الأرقام معبرة. إذا هذا السؤال 3 يضع أمامنا واحد القطر اللي هو 0.090 متر، والسؤال هو هل هذا العدد معبر بواحد رقم معبر أو 2 أو 4 أو 5. قبل إجابة على السؤال 3 ننظر إلى الجدول الموجود على اليمين. grandeur et le nombre des chiffres significatifs. مثلا 0.3 يحتوي على واحد العدد معبر. 0.3 كذلك يحتوي على واحد العدد معبر. 0.30 يحتوي على عددين. الرقم 408.07 يحتوي على 5 أعداد معبرة. 27.02 4 أعداد. 0.075 عددين. 0.075 صفر 4 في الأخير 75,504. انطلاقا من الملاحظة قطر أو العدد 0.090 متر يوازي الحالة ما قبل الأخيرة. إذن نعد العددين 0.9. إذن يحتوي هذا العدد على عددين معبرين. إذن عدد المعبرين هو الاختيار الثاني دو شيفر سينيفيكاتيف. إذن الجواب ديال السؤال 3 هو الاختيار الثاني اللي هو دو شيفر سينيفيكاتيف. Question 4. Ceci s'appelle, c'est-à-dire l'image qui existe à gauche, donc c'est un bécher, une philologie, une ergonomie, une épreuve gradée, un verre rapide, un tube à essai. Donc بالنسبة لهذا السؤال وضع أمامنا عدة زجاجية للمختبر ويسأل عن اسم مناسب. donc أمامنا 6 اختيارات موضوعة على اليمين بالإضافة إلى صورة العدة الزجاجية. بالنسبة للجواب question 4 alors أمامنا 6 صور. الصورة الأولى على اليسار un bécher donc الصورة ديال الكأس يتم استعماله في العدة التجريبية. une épreuve gradée donc مخبر مدرج. philologie donc philologie un verre à pied un tube à essai un ergonomie. donc هذو من بين الأدوات الزجاجية المخبرية التي يتم استعمالها في التجربة. donc بالنسبة للجواب ديال question 4 هو une épreuve gradée مخبار مدرج. question 6 lesquels parmi ce montage est un montage de hydrodistillation. donc السؤال أمامنا 3 ديال لي مونتاج أو التركيب الجريبي أيهما يوافق التركيب الجريبي ديال التقطير المائي. هيدروديسيلاسيون هو التقطير المائي. دونك كاين الشكل واحد أو التركيب الجريبي رقم 1 يتم استعماله في إنجاز التحولات الكيميائية. الشكل الثاني يتم إنجازه في حالة المعايرة بالمواصلة، بينما الشكل الثالث يتم إنجازها في حالة التقطير المائي. السؤال هو اختار من بين التراكيب التالية التركيب المناسب لإنجاز التقطير المائي أو hydrodistillation. Question 6. Lesquels parmi ce montage est un montage d'hydrodistillation. alors بالنسبة للاختيار الموافق لهذا الجواب هو الاختيار الثالث اللي كيتسمى مونتاج هيدروديستيلاسيون الذي يتكون أساسا من إليفاتور شوف بالون بلس
thermomètre, réfrigérant, etc. بينما تركيب واحد يسمى بالتركيب montage chauffage à reflux. تاني montage de dosage par conductimétrie. donc تاني يستعمل في المعايرة بالمواصلة. donc الجواب للسؤال 6 هو 3 montage de hydrodistillation. Question 7. On distille des fleurs de lavande. Le serpentier, certes, donc نستعمل التقطير الورد ورد القزامة والحلزوني، داك الأنبوب الحلزوني هل هو لي كوندونسي لي فابور أو بور ريفريجير؟ دونك واش هو لأجل تبريد أو تكتيف البخار؟ هذا الاختيار الأول. الاختيار الثاني سيباري لو إي ليسونس، يعني عزل الماء عن زيت القزامة. ثالثا لا فلتراسيون دي ليسونس دو لافوند، أي الغربلة عن زيت القزامة دو لافوند. دونك السؤال 7 تم وضع 3 اختيارات. بالنسبة للجواب ديال كيستيون 7 هو الاختيار 1 ريفريجيرون أو مبرد الذي يلعب دور المكتف، دور تكتيف البخار. بالنسبة للجوج هو الاكستراكسيون الذي يستعمل به أمبول ديكونتي. 3 لا فلتراسيون. دونك لا فلتراسيون هو العزل باستعمال قمع وورق. Question 8. L'atome de rhédium 192 possède 77 protons, 77 neutrons, 269 nucléons, 115 électrons, 2 nucléons et 192 protons. donc هذه الذرة اللي هي إيران هل تحتوي على الاختيار الأول أو الثاني أو الثالث أو الرابع أو الخامس أو السادس؟ للإجابة على سؤال 8 يجب تذكير أن X يمثل الرمز الكيميائي، A c'est le nombre de nucléons أو عدد النوايات الذي هو يعبر عن somme دي بروتون نيوترون، مجموع ديال البروتونات والنيوترونات. Z يسمى نيميرو أتوميك العدد الذري، و نومبر دو بروتون أو عدد البروتونات. إذن الذرة IR 192 77 بروتون. بالنسبة للاختيار الأول كنهضروا على البروتونات، إذا 77 بروتون، إذا الاختيار صحيح. نوترون، باش نحسب نوترون خاصني ندير لا ديفيرونس ديال 192 ناقص 77. نيوكليون هي 192 إذا خطأ. إلكترون هي 77 إلكترون. نيوكليون ديجا 192 الاختيار الصحيح. بالنسبة للبروتون راه البروتون هو 77 بروتون. إذا بالنسبة لكيستيون 8 الاختيار الوحيد هو واحد اللي هو 77 بروتون، اختيار وحيد بالنسبة للسؤال 8. Question 9. L'atome de chlore a 17 électrons qui répartissent de la façon suivante. Donc بالنسبة لذرة الكلور تحتوي على 17 إلكترون. نمثل البنية الإلكترونية على شكل اختيار 1 أو 2 أو 3 أو 4. مع العلم أن الكلور ذات الرمز Cl تحتوي على 17 numéros atomiques et 35 nombres de nucléons. Donc on cherche la bonne réponse parmi les 4 propositions. الجواب ديال السؤال 9. L'atome de chlore a 17 électrons qui se répartissent de façon suivante. بتطبيق القواعد لتوزيع الإلكترونات نعلم أن الطبقة الأولى هي K يتم إشباعها ب2 إلكترونات. بعد ذلك
الطبقة الثانية هي L يتم إشباعها ب8 إلكترونات، بينما الطبقة الأخيرة بالنسبة للجذع المشترك والسنة الأولى تحتوي على 18 تحتوي على الأقل 8 إلكترونات. دونك 8 إلكترونات. ألوغ إذا 17 إلكترون كنديرو K2 L8 M7. إذا هذا هو البنية الإلكترونية. إذا الاختيار بالنسبة للسؤال سعود هو الاختيار 3 اللي هو K2 L8 M7. Question 10. Ce parachutiste descend un mouvement rectiligne uniforme. Alors, فاش كنهضروا على rectiligne uniforme إذا مستقيمية منتظمة كنهضروا على première loi de Newton أو principe d'inertie. Donc on a trois choix. Donc soit la valeur de son poids est supérieure à la valeur de l'action exercée par l'air, ou égale ou inférieure. Donc on a trois propositions pour répondre à la question de mouvement rectiligne uniforme. Donc بالنسبة للسؤال 10 تم وضع ثلاثة الاختيارات لاختيار الجواب الصحيح. Alors question 10. Donc بتطبيق البرانسيب دينيرسي أو مبدأ القصور أو القانون الأول نيوتن، حينما تكون السرعة ثابتة يعني في حركة مستقيمية منتظمة أو في سكون، يكون مجموع القوى الخارج مطبقة على الجسم تساوي متجه منعدمة. في هذه الحالة مجموع المضروسة هو الشخص، جرد قوى تأتي الوزن وتأثير الهواء. إذا مجموع القوى الخارجية يساوي متجه منعدمة. إذا بي متجهة زائد ار متجهة تساوي ار متجهة تساوي متجه منعدمة. إذا بي تساوي ار، أي أن يتم الاختيار الجواب السؤال الثاني هي la valeur de son poids est égale à la valeur de l'action exercée par l'air. إذا بالنسبة للسؤال 10 الجواب الصحيح هو جوج. Question 11. L'atome de soufre a 6 électrons. Il a tendance à former l'ion sulfure S2-. Il a oublié ainsi à la règle de la doublure de 8 à 8 de l'octet. بالنسبة للذرة ديال الكبريت تحتوي على 16 إلكترون، فهي تنجز أو تتحول إلى أيون SO2-. هل هذه الذرة يتم تطبيق عليها القاعدة المقترحة 4 قواعد، من بينها المعروفة دودويت يعني الثنائية والثمانية. دونك بالنسبة للسؤال 11 يتم وضع 4 اختيارات. بالنسبة للسؤال الجواب ديال السؤال 11 مع العلم أن القاعدتين المعروفتين هو القاعدة ديال دودويت الثنائية والقاعدة دولوكتيت. بالنسبة للقاعدة الأولى فهي خاصة للذرات التي تحتوي على الزد أصغر أو تساوي 4. بالنسبة للذرات الأخرى بالنسبة للقاعدة الثمانية فهي تخص الذرات ذات الزد أكبر قطعا من 4. بما أن ذرة الكبريت تحتوي على 16 إلكترون إذا توزيع الإلكتروني K2L8 M6 فهي تسعى إلى اكتساب إلكترونين وبالتالي تصبح S2-. إذا يتم التطبيق عليها قاعدة الثمانية اللي كتسمى دو لوكتيت. إذا الجواب ديال السؤال 11 هو 4. Question 12. Mon poids sur Terre est égal 7 newtons et la pesanteur avant G est égale 9,8 newtons kg. Ma masse, donc عطاني la masse 3 propositions 1 2 et 3. donc بالنسبة للمعطيات لدينا شدة الوزن P وشدة الثقالة لنبحث عن الكتلة ديال الشخص. جواب السؤال 12 دونك نعلم أن P تساوي M فوا G، إذا M تساوي P على G. نعوض القيمة ديال P ب7 و G 9.8، نجد أن M تساوي
0.714 كيلوغرام، حيت وحدة على 100. إذا 0.714 كيلوغرام هو الاختيار 3، ولكن هذا لا يعني أن كاين اختيار ثاني اللي هو 7.14 في 10 أس ناقص 1 كيلوغرام، ولدينا الاختيار الأول كذلك اللي هو 714 غرام. إذا بالنسبة لكيستيون 12 جميع الاختيارات صحيحة وسليمة. La question 13 ما représentation de Lewis، واش الاختيار الأول ولا الثاني ولا الثالث ولا الرابع؟ دونك نتكلم على تمثيل لويس لجزيئة ذات الشكل ثلاثي الأبعاد. دونك تم وضع 3 اختيارات. بالنسبة للجواب 13 كيستيون 13 نعلم أن تمثيل لويس يتم تطبيق 5 قواعد. القاعدة الأولى هي البنية الإلكترونية structure chimique de chaque atome. المرحلة الثانية détermine le nombre total des électrons. Troisième, le nombre de doubles liaisons. Troisième, normalement, la quatrième, ND de chaque atome plus ND' de chaque atome. Donc, la réponse qui correspond, c'est le choix 3, c'est la représentation de Lewis, car il existe les doubles non liés pour l'atome d'oxygène. Donc, بالنسبة للجواب ديال السؤال 13 هو الاختيار 3. Question 14. J'ai fabriqué cette poisson avec de l'eau et un sirop 5 fois plus concentré que le poisson. Dans le verre, j'ai mis 15 ml de sirop et un volume d'eau égal. Donc, كنتكلموا على تخفيف. Donc, تخفيف ما هو حجم الماء الذي يجب إضافته للمحلول المركز لتخفيفه 5 مرات. دونك الاختيار الأول 75، الثاني 60، الثالث 90، ثلاثة، والاختيار الرابع. دونك حنا كنهضروا على تخفيف، عملية تخفيف. جواب ديال السؤال 3 يجب التذكير بهذه القواعد. دونك لو فاكتور ديليسيون F est égal à la concentration de la mer sur la concentration du fils est égal aussi volume final divisé par volume initial. دونك هذوما القواعد اللي كنطبق. بتطبيق هذه القواعد نجد أن F يساوي في هذه الحالة 15، V final هو مجهول، V initial هو 15. دونك V final كيساوي 15 نضرب في 5 اللي كيساوي 75، مع العلم أنه تم إضافة 15 مليلتر ديال المحلول الأصلي. إذا الحجم ديال الماء المضاف هو 60، يعني 75 ناقص 15 كتساوي 60. إذا بالنسبة للاختيار ديال الجواب ديال السؤال كيستيون 14 هو 2 الذي يوافق 60 مليلتر. Question 15. Le chlorate de potassium KClO, il utilise pour faire des étincelles violets dans les feux d'artificiels. Pour prélever 5 moles de chlorate de potassium, il faut peser. Donc كاين الاختيار الأول، الثاني، الثالث، الرابع، بالإضافة إلى الكتل المولية للعناصر الكيميائية. دونك هذا كيستيون 5 عندك 4 اختيارات. الجواب ديال السؤال 15 نعلم أن بتيت n كتساوي la masse sur la masse molaire. Donc indique que petit m est égal à n fois m. D'abord je calcule la masse molaire de KClO3 qui كتساوي m ديال K plus m ديال Cl plus 3MO. Je remplace et je trouve la valeur numérique 122,5 grammes par mol. Donc je reviens de calculer la masse هي 4 نضرب في 128,5. Donc la petite m est égale à 490 grammes. C'est-à-dire la masse qui correspond à la masse de chlorate de potassium de KCl3 utilisée pour trouver 4 moles. Donc cette la valeur il est correspondant à le choix de troisième. Donc بالنسبة للكيو question 15 الجواب الذي تم اختياره هو 3 اللي كيساوي 490 غرام. Question 16. On fait réagir 7 moles
d'ion Cu2+, avec 3 moles d'ion OH-, quelle quantité de matière de CuOH obtient-on? دونك عندي 3 الاختيارات، واحد اللي كتساوي 3 مول، 2.5 مول، 3 الاختيار 3 7 مول. دونك كيستيون 16 عندي 3 الاختيارات. دونك pour choisir parmi خاصني ندير un petit calcul pour trouver la bonne réponse. الجواب السؤال question 16. D'abord, je commence par le tableau d'avancement. Donc, la réaction Cu2+, plus 2OH-, ça donne CuOH. Donc, d'après les données, 7 moles, c'est la quantité de matière du Cu2+. 3 moles, c'est la quantité de matière OH-. À l'état initial, CuOH égale 0. Je complète le tableau d'avancement et je termine Xmax. Donc, Xmax, on a deux choix. 7 moins Xmax est égal à 0 ou 3 moins 2 Xmax est égal à 0. Je trouve que Xmax est égal à 1,5 mol. D'après le tableau d'avancement, la quantité de matière de CuOH est égale à Xmax. Donc, la réponse qui est convenable, c'est 1,5 mol. Alors, بالنسبة للسؤال question 16, الجواب الموافق هو الاختيار الثاني اللي كيساوي 1.5 مول. Alors, السؤال الأخير, associer à chaque pictogramme de sécurité de 1 à 4 une signification de AB. أعطاني الاختيار الأول danger خطير بالنسبة للبيئة، أكال D هو أكال corrosif، B inflammable حريق، C سام. الأخير associer à chaque pictogramme، بالنسبة الأول الذي يحتوي على جمجمة هو توكسيك، ثانيا اللي فيه شرارة انفلامابل، ثالثا اللي فيه أكال دونك corrosif، في الأخير dangereux pour l'environnement. في الأخير نشكر الجميع على انتباهه ومسيرة موفقة للجميع. أتمنى لكم يوم سعيد ومسيرة موفقة والنجاح إن شاء الله. السلام عليكم.